إيه، اهلا وسهلا ومرحبا. 47 القراره، ناس القراره ربي يحفظهم ان شاء الله. مسكر مفتوح الحين. إيه. افتح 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 افتح، تشوف الله يفتح عليك الابواب تاع الخير. هذا فيه موتور محطوط double V، فيه محرك جديد كرتون. ايه فيه موتور محطوط كرتون جديد، لكن كي تشوفوه تعرفوه باللي ودي محطوط ولا مش محطوط ولا. يا وي بعز، يا وي بعز، واحد افتح الله يفتح عليك افتح. دقيقة برك نصور قال الاخرى، نحضرها. اي كلمة اي غلطة تطلع في الفيديو، اي خطأ يطلع في الفيديو. افتح لي نشوف المحرك قبل. صبيغه ما فيهش ولا فيها شيء؟ ما فيهش صبيغه والو، ما فيهش رشاوه، ما فيهش اسن. حروح قاعد نسوي حبيبي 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 حبيبي. محطوط فيه ها. انا قلت لهم ها نوع المحرك جديد محطوط فيه. الصندوق رشاوه ما فيهش، ما فيهش. ال suspension suspension مليحة، الرويضات كاع خريده زينة. هات لي رقم الهاتف، هات رقم الهاتف. وراه جاي من البلاد جاي يوصل. قال لكم راه جاي من القراره جاي 400 كيلو، 400 كيلو قال لك جاي ولا غير 0 06 06 73 73 74 74 66 66 19 19. ايوا هيا عيطوا له ربي يحفظكم ان شاء الله. عيطوه ولا ما تعرفوه راه عند الطيور تاع القراره. هاي مرحبا بكم. قول له عند الطيور تاع القراره. تاع القراره. ما كاش ما يعرفوش. ما كاش اللي ما يعرفوش. واش سموه هذا؟ هذا واش سموه برك؟ هينغ هينغ هانغ هذا تاع الهنوده. ايه هانجر. هاي ربي يحفظكم.